بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت القائل وقولك حق ووعدك صدق، واسأل الله من فضله إن الله كان بكم رحيما. وليس من صفاتك يا سيدي أن تأمر بالسؤال وتمنع العطية، وأنت المنان بالعطيات على أهل مملكتك، والعائد عليهم بتحنن رأفتك. إلهي ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا، ونوهت باسمي كبيرا، فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه، وأشار لي في الآخرة إلى عفوه وكرمه. معرفتي يا مولاي دليلي عليك، وحبي لك شفيعي إليك، وأنا واثق من دليلي بدلالتك، وساكن من شفيعي إلى شفاعتك. أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه، ربي أناجيك بقلب قد أوبغه جرمه. أدعوك يا ربي راهبا راغبا راجيا خائفا، إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعت، وإذا رأيت كرمك طمعت، فإن عفوت فخير راحمين، وإن عذبت فغير ظالمين. حجتي يا الله في جرأتي على مسألتك، مع إتياني ما تكره، جودك وكرمك، وعدتي في شدتي مع قلة حيائي،
رأفتك ورحمتك. وقد رجوت ألا تخيب بين ذين وذين منيتي، فحقق رجائي واسمع دعائي. يا خير من دعاه داع، وأفضل من رجاه راج. عظم يا سيدي أملي وساء عملي، فأعطني من عفوك بمقدار أملي، ولا تؤاخذني بأسوأ عملي، فإن كرمك يجل عن مجازاة المذنبين، وحلمك يكبر عن مكافاة المقصرين. وأنا يا سيدي عائذ بفضلك، هارب منك إليك، متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا. وما أنا يا ربي وما خطري، هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك. أي ربي جللني بسترك، واعف عن توبيخي بكرم وجهك. فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلت، ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبت. لا لأنك أهون الناظرين وأخف المطلعين، بل لأنك يا ربي خير الساترين وأحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين، ستار العيوب غفار الذنوب، علام الغيوب، تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بحلمك.